السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا كينتي جديد ديال غدا في دوفيل تا هو 1900 مترو رينيون ان كورس ان تريزور 55. دونك في تيران دوفيل بيست صابل فيبري الرمله كما القاعده. هذا هو الكينتي ديالنا. قبل ما نبداوه كما القاعده ندويو على ديال اليوم. دونك هنا 10 وهنا 6 وهنا 9. كون مشينا فحالنا اليوم التيرسي حنا كنا نقدروا نشدو لان لعبنا ب10 6 في لاباز، 14 لعبنا به تا هو في لاباز ما كانش مقنع صراحه. وهاد الربعه كان داخل لي فيه الشك، واخا هو صحيح يعني باع الماتش ولا دار القوالب. دونك باز هنا تلعب ب10 6 اكس تشد لور ديال تيرسي، مي فرزقنا البونيسات 3 وصافي. تيرسي ما لعبناهش، عندنا لي بونيس 3 في كلشي، هادشي اللي كاين. دونك اون كومونس ديال غدا داك الجوج و ال11 صراحه فاجئو. ما عاد هادشي ما مبقاش كيبان ليا زعما لا كورس كتمشي كوريكت، شي حاجه فلو شي حاجه ماشي تلاف على الربعه. اليوم راه ما كانش يخسر، كون جرى معاه يعني معيقه. نورمالمون خصها تجي 4 10 6 عاد موراها شي نوامر اخرين عاد يبان داك جوج و 11. مي هادو كيبقاو قوالب ديال او ترافيك ديال لو جو، باش ماشي كلشي كيتخلص. غير هاد الايامات عيقوا، شحال هاديش كانوا كيديروا كيجيبوا لك لا كورس كتقراها مزيان، كتجيب الطوكار ديالك كيجي فحال التسعود. كان عندي ما يخسرش بالنسبه لا كورس ديال اليوم، راه جا كطوكار و كتجبد مع النوامرات الاخرين اللي صحيح كيجيو كلهم. دابا كيخلطوا تقريبا على 2 نوامر ولا 3 صحاح في الكورسه، كيقولوا لهم رجعوا اللور ولا ما نعرف. غالبا كيقولوا لهم نتوما ما تجيوش، ولا كيتخلصوا كاع قبل لا كورس يتخلص ياخد هذاك لاغين ديالو شحال غتجي فيها، ولا غيجي دوزيام ومرا كيعرفوش شحال غيجي. دونك كيخلصوا فيها ويرجع اللور. هادشي ولا بزاف ترافيكي. مي بون حنا غنلعبوا معاهم وخصنا نبدلوا شويه ديال السياسه د اللعب، يعني كاع دوك العوده اللي مقتولين تزيدهم بجوج كاع واخا ولو في لعبه وحده. هادشي اللي كاين. دونك اون كومونس ديال غدا avec le numéro 1 c'est Chazelay, l'entraîneur d'Iz, le jockey Maxime Guillon, 8e premier 14e 6e 5e في لا ميزيك نتاعو. غدا غيمشي 60 كيلو اونغر دو 7 طون، ديجا خاسر مع 2 15 جوج مرات، وهنا كيبقى غالب الويت في واحد لا كورس. مي ماشي ب60 كيلو اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Khoshenko, l'entraîneur Prodome, le jockey Pochin, la corde 6, 4e, 6e, 4e, 15e, 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك غدا غادي 59 كيلو ونص، زادو عليه كيلو ونص من بعد هاد الكورسة اللي كان غلب فيها الكنز الويت وخاسر مع التروة. ما غاديش نقتلو هاد الخوشينكو وغادي نلعبو هنا اتونسيون. Et on continue avec le numéro 3, Goya Seniora, l'entraîneur Barbero, le jockey Guetar, la corde de 59 كيلو ديال تقول 4e, 10e, 4e, 13e. 101 jours ما جرى هاد لونغر دو 5 ans كيبقى خاسر مع الويت ديجا غالب 2 10 automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 4, Amé Dras, l'entraîneur Rossi, le jockey c'est Christophe Somio, 2e, 3e, 9e, 11e, 1er, 2e في لا ميزيك نتاعو. كيبقى غالب 10 et 12. pour moi le numéro 4 c'est un favori هنا. بالنسبه لاكورس ديال اليوم الاخوان، باش نقول لكم راه ماشي انا بوحدي اللي حاط برونوسيك ماشي سهل ليه. بنادم راه تسعود تا هو ما عندوش، بنادم حاط 8 ديال نوامر وحشومه تحط 8 د نوامر وما تحطش فيهم التسعود. حنا راه 7 د نوامر الاولى هنا كما كتشوفوا راه فيهم التسعود طوكا. الا دخلتو عند الجميع برونوسيكو راه ديك التلفومانيا حتى هي ما عندهمش التسعود. كلشي ما كاينش داك النافع، يعني كتخدم صراحه كيبقى فيها حال هكا كتخدم معاهم جن وتجبد الطوكار باش ما عندش بنادم ويزيدوك حاجات اخرين حتى هما ما كاينينش.
وكتقول لا حول ولا قوة إلا بالله وصافي هادشي اللي كاين. وهاد الأيامات صراحة كما قلت لكم عيان شوية، دونك حتى القراية ما كنتعمقش 3 4 الصباح، مبقيتش كندير داك القراية نيت ترتاحوا شويه. Et on continue avec le numéro 5, Soul of Time. L'entraîneur Brandt, le jockey Mendy Zabal, la corde 16, 10e, 9e, 5e, 11e, 7e, 9e, 6e, 5e et premier. Donc عنده l'extérieur كيبقى غالب 6 2 et 10. غناخدو سوا واحدة 5 حدا 2 هنا في attention. Et on continue avec le numéro 6, c'est Egabri. L'entraîneur Brass, le jockey Alex Russell. 58 كيلو ديال تقول 3e premier 4e premier 2e et 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك 6 كيبقى غالب الناف اوتوماتيكمون غنلعبو هنا ك فافوري. Et on continue avec le numéro 7, Comte Rostov. Donc 164 jours مجرة. Le jockey c'est Jorniak, l'accord 13, 8e, 16e, 6e, 7e, premier. Pour moi, 7 كيبقى خاسر مع 2-9 غالب 10-3. Automatiquement, c'est mort. Et on continue avec le numéro 8, c'est Fessel de Holey. L'entraîneur Barbero, le jockey c'est Caber, l'accord 11 كيبقى عنده 11e, 4e, 11e, 6e et 3e. Femela de 6 ans. Pour moi, le 8 خاسر مع 2 15-1 et غالب 3 le même entraîneur ديالو وغالب 10 في واحد لا كورس. بور مو كيبقى فيميل محترم، تقدر تفاجئ اللقاء، ولهذا غادي نلعبها هنا ك طوكا. Et on continue avec le numéro 9, Bobby d'Argent, Jean-Pierre Gauvin, l'entraîneur, le jockey c'est Hardwin, la corde 15, 8e, 15e, 6e, premier, 4e, 3e. صراحة كان اونغر مزيان، خاسر مع 6 غالب 2 10 6 تبقى عليه علامة استفهام كبيرة غدا على حساب لاكوردر 15 اللي عنده، ولهذا هاد الناف غدا غادي نلعبو هنا. تقدر تجمعهم بجوج في شي 12 درهم، ناف 5 ماشي 3 د الخيل، وتقتلهم في خطرة، وتقدر تزيدو عاوتاني ورا الاكس الا عندك شي 4 د العودان بجوج بهم، حيت هادو عندهم بجوج الاكستيريور. مي في دوفيل كيجي بامال دو فوا كيجي الاكستيريور. الناف ما شادش لافورم، كون كان شاد لافورم هانتم دابا الناف ورا عاود مزيان صراحة، ولكن في الاخر ربات عليه 8 15 6 بريمي، يقدر عاوتاني يسلت يجي. هادشي علاش حطيناه ك attention تاعو. On continue avec le numéro 10, Bossioch, l'entraîneur Ross Fred, le jockey Ruiz, la corde 5, 5e, 2e, 4e, 14e et 2e. كان ماتش نوطر عليه، بدا كيرجع في لا فورم ديالو. صراحة انا كنعرف هاد بوسيوح عاود كراك مالغري خاسر مع 4 8 3. انا غادي نختار غدا نلعبو هنا كطوكار لما لا يدير 5e بلاص نتاعو. Et on continue avec le numéro 11, Nerocas, l'entraîneur Grafar, le jockey Breu, 95 jours مجرة. Donc premier, 8e, 4e, 3e, 9e, 2e et 4e. La corde 14, ongar de 3 ans. كيبقى خاسر مع 15 وغالب 15 خاصو يتلعب. هاد الاكستيريور غدا حذاري ثم حذاري منه، فيه خيول ممتازة. دونك هاد الأونز غادي نحطوه هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 12, c'est Maki. L'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le jockey Théo Baschello, la corde 12, 11e, premier, 5e, 8e, 3e, 6e et 4e. Pour moi 12 كيبقى خاسر مع الكات في لا لين ديالو، مي غدا تيو باشيلو وعندو لا كورد 12 يقدر يموت الناف لي الناف صراحة كيبقى احسن من 12. دونك بور موا هاد ماكي سي مور.
واللي بغا يخسر عليه 12 درهم راه يخسر، يعني لاعب راه تزيدو. Et on continue avec le numéro 13, Inaugural, l'entraîneur Shergan, le jockey Mikhail Barzalona, 6e, 3e, 2e, 10e, 6e, 2e et premier. Donc انا بحثت لقيتو ما كيديرش الرملة، مي غادي ندير منه اتونسيون ثم اتونسيون، وغادي نلعب 13 هنا اوتسايدر. صراحة عاجبني، وانا عارف علاش كيمشي مع كاتيجوري مزيانة. الى دار الرملة مزيان راه مكاينش لي ما غادي يحبسو على لا بلاص نتا. Et on continue avec le numéro 14, Supersonic, l'entraîneur Wattlemel, le jockey c'est Grégory Benoît, premier 9e, premier 5e, 3e كتبقى عنده 3 ans تا هو 3 سنين، كيبقى غالب الكانس. دونك صراحة ال14 هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 15, c'est Nepalès, l'entraîneur Chapé, le jockey Paski, la corde 10 semaines que ça c'est 7e, 2e, 7e, premier et 2e في la musique نتاعو. غدا لا مونتي ديال باسكي كيبقى خاسر مع 2 14 11 وغالب 1 8 11. غدا راه هكاك الكورسه راه صعيبه الاخوان كما كنشوف. دونك هاد الكانس غنحطوه هنا كاوتسايدر. Et on continue terminé avec le numéro 16 de l'quinté d'Iana, c'est Hot Connor, l'entraîneur Le Coiffeur, le jockey Gouichion, 10e, 2e, premier, 8e et 10e pour la musique نتاعو. Donc automatiquement c'est mort. كنظن غدا الاخوان كاين الكينتي هنا، الا ما كانت شي مفاجأة غادي يكون هنايا. خص الاختيار ديال لاباز ديالكم تكون مزيانه. ما بقينا كنفهمو والو صراحه. حتى الطروه هذا يتزاد في الكوفراج اللي غادي يلعب مالغري رونطري، يقدروا الساد تا هو مالغري رونطري خصو يتزاد في كوفراج. راه كيديروا شي حاجه دوز تا هو خصو يتزاد. ماكي لا كورس شويه تري ديفيسيل، واللي نقدر نعاونكم بهم ونحطهم. نقدر نعطيكم 4-6 سيليكسيوني اوني 4-6. هكا الاخوان نكونوا سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. بقى لينا نقول لكم بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان وبسلام عليكم.